Come on. فصلوا عاد جد تحبون قضيب. ابراهيم شوكية مو تنسى، اذا لقيت شوكية. مرحبا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. طبعا اليوم رجعنا لكم شرح جديد، تطبيق للنسخة العالمية والنسخة الكورية، ثبات سلاح زائد ازالة العشب جميع الخرائط زائد ال headshot زائد ال magic زائد ازالة ال lag و90 frame، كل هاد بالتطبيق. طبعا التطبيق اختياري، انت شو تريد تفعل وتطفي براحتك. طبعا اللي يسألني ليش غايب كل هالفترة، لانه ما جاي اشوف يعني دعم على الفيديو، يعني الناس ما تقدر تعب الواحد، لا تخلي لا like ولا اي شيء، يعني مالي وسع اني انشر فيديوهات. بقى هالفيديو بتمنى اني كل شخص جاي يشاهد الفيديو يخلي like للفيديو على مود انا مشانك، يعني استمر معك. انا ترى القناة كلها ما فارقة معي، يعني افتهمتوا شلون؟ حط like واشترك ودعمنا حتى نستمر معكم. اول شغلة بنعملها بنفتح التطبيق بهالشكل. طبعا التطبيق راح يجيك رسالة مو بهالشكل، بغير شكل، راح يقول لك يجب عليك الاشتراك، تفعيل زر الجرس، وضع like، كتابة تعليق، بس بغير شكل. تمام، بياخذك على الفيديو. طبعا راح ياخذك الفيديو على الشكل، بتحط like وبتشترك وبتفعل زر الجرس على الكل، بتنزل تكتب تعليق عاش، وبترجع على التطبيق بهالشكل. نرجع على التطبيق، نرجع على التطبيق بهالشكل. طبعا هون بتختار نسختك إن كانت عالمية، جميع النسخ، يعني ما في عالمية أو كورية، جميع النسخ. بتعمل له الظهور في الأعلى، بتنزل بتدور على التطبيق ال V 18، بتعمل هيك وبترجع خطوة لورا. طبعا هون أول شي عنا إزالة العشب ومياه إرنجل. طبعا أنت إذا بدك تحملها بتحملها بعدها بتفعل، وكل ما بدك تدخل على اللعبة بتفعل قبل الدخول مرة. تمام، حكي واضح. يعني هون عنا نحن بدنا نفرض سماء سودا، بكبس عليها بهالشكل، بنتظر يحمل، تحميل سريع وما في أي مشاكل. مثل ما شايفين جاي يحمل معي بدون أي مشاكل. طبعا مثل ما شايفين بس يحمل معي بفعلها التحميل مرة واحدة، بس كل ما بدك تدخل على اللعبة أول ما تفتح اللعبة لازم تفعل نفس التفعيلات اللي فعلتهم. يعني أنت مو فعلت إزالة العشب سماء سودا، دخلت تلعب النوب، خلصت لعب، سكرت اللعبة، بدك ترجع تدخل على التطبيق وتفعل. بعد ما بتفعلها بتنزلها مرة واحدة وبتجي بتكبس على هالشغلة، بتختار نسختك إن كانت عالمية أو كورية. تمام، وهون بشرح لك بعد الوصول إلى هذه الخطوة ابدأ بالنقر زر الرجوع نقرات مستمرة حتى الدخول. بيطلع لك الخروج من اللعبة، بتكبس تختفي رسالة يوجد خطأ في الموارد. تختار نسختك العالمية. طبعا أنا بلعب عالمية وبكبس تفعيل، بنتظر عليها بهالشكل. تمام، وبس هيك تفعل معك بدون أي مشاكل. بتنزل بتختار إزالة العشب، بقول لك تم التفعيل، إزالة مياه سانهوك، إزالة شجر، ثبات سلاح، إزالة عشب ومياه سانهوك، إزالة شجر وعشب سانهوك، إزالة شجر وعشب فيكندي، إزالة نوسة، الصوت المحيطي، headshot، عندك رسومات، عندك جيرسكوب، منظور iPad. عندنا المنظور iPad نكبس تختار عالمية وبتفعلها بهالشكل، بتتفعل معك منظور ال iPad بعد ما بتنزل من الطيارة. كشف خلف الجدار، عندنا سلاسة، عندنا تقريب 100 بال scope. وبس خليكم مع أهم خطوة بالفيديو حتى تعرف وما تواجه أي مشاكل. بتمنى أني لا تقصروا معي بالدعم. يعني انتو فهمتوا علي تمام. بتحملها مرة وحدة، وكل ما بدك تدخل على اللعبة بتفعل نفس التفعيلات من داخل التطبيق، بعدها بتدخل باللعبة. وأهم خطوة اني تركز شلون تتخطى يوجد خطأ في الموارد. طبعا عنا أول خطوة، أول ما تفتح اللعبة معك بهالشكل، ركز معي منيح، بتضل تكبس زر الرجوع باستمرار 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 مثل ما احنا شايفين. بس توصل بتكبس زر الرجوع باستمرار بهالشكل بهالشكل، باستمرار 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 باستمرار، زر الرجوع باستمرار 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 باستمرار. بكتب لك هل تريد الخروج من اللعبة؟ ركز منيح، بتكبس على كلمة إلغاء، يوجد خطأ، بتكبس مرة رجوع، ومثل ما شايفين هيك فتحت معك بدون أي مشاكل اللعبة. تمام حبايبي، وبس لهون بكون خلص الشرح. ربي يسعدكم للكل، أخوكم أحمد، سلام، لا تقصروا معنا، سلام.